خوتي العزاز، الملاحظة هذه شفتها غير انا ولا الناس كامل شافتها؟ دوكا هذا من راهو مريض، علاه راهو في l'équipe nationale؟ sincèrement حاب نفهم. دوكا فهموني خوتي، دوكا هاد السيد راهو مريض ولا راهو جاهز ولا موش قادر يلعب؟ الا راك مريض ماكش قادر تلعب، روح ريح، ماشي لازم تلعب. وحنا ما نحتاجوش اسم يلعب معانا، نحتاجو joueur خويا العزيز لابس les masques وتترمى نص رمية وانت جول. خويا، يا تلعب يا تخلي اللي خير منك يلعب، هذه هي الحكاية. وكان انت راك لابس masque، même pas مانيش فاهم انا حكاية الماسك هادية. شوف شوف les masques تاع الناس، شوف كي يلبس ماسك هو d'origine يخوف، كي يلبس ماسك يولي غول، عباك يولي غول، يولي الناس تخاف منه. ليك هذا السيد تم blessé اكثر منه هدايا. خلينا واسمك. ها شوف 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 جماعة، شوف كي تلبس الماسك شوف كيفاش تبان، يزيد فيها النص تولي تبان دراري يا خو، قسما بالله غير وليت تبان دراري، تحسب انيميا محاينك. ليك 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 اي صومال، ليك كان blessé اكثر من هذايا. هذا بوجهه كاع مدمر، هذا تحسب دخل فيه train. ليك ليك ليك، هذا انت خير منه هذايا، sérieux sérieux، انت خير من هذايا. ايا نوض ايا نوض. هذا يا خو يتلاح يترمى، pourtant هذا واسمو هذا، كيف تقولوا، مهاجم هذايا، attaquant، هذا انت خير منه. شوف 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 الدرابي، شوف شوف الدرابي يا خو، مدقدق مسكين، مخسر كامل، ويلعب ويترمى ويتصوتي ويحبط ويطلع، ما يخاف ما والو. قادر يلعب يلعب، ماهوش قادر يلعب يجبد. وكي يلعب يا خو، كي attaquer يدير la différence، d'accord خو، يدير la différence. اما لا يتلعب، يسمح لنا خويا العزيز، انت ما كاش بلاصتك في l'équipe nationale. انا mon avis والله ما كان بلاصتك. لو كان لاك تلعب لنا باسم باباك هذيك حاجه واحده اخرى. باباك دار تاريخ، لعبو وحده، ما دارش ما كانش تاكل على واحد. انت يا خو عييتنا وعييت روحك، مانيش فاهمك انا، والله ما راني فاهمك.